اليوم جيتكم بدبارة صيف بنينة وخفيفة واقتصادية، اللي هي كعابر سردينة هشوشة وبنينة وتذوب في الفم. الدبارة متاعنا ناخذ كيلو سردينة، نغسلوه وننظفوه مليح. المرحلة هذه نحو منها ذيلها وسلسول الظهر اللي فيه شوك. توا نحطو السردينة في الرحية نتاعنا، نقصو راس بصل صغير و4 سنون ثوم، مغرفتين كبار معدنوس، مغرفة صغيرة هروس، مغرفة صغيرة تابل، مغرفة صغيرة كروية، مغرفة صغيرة كمون، مغرفة صغيرة ملح. نزيدوها 3 مغارف كبار زيت زيتونة. الصوص نتاعنا ناخذ 4 كعبات طماطم مقصوصين، 4 سنون ثوم، ونصب شوية زيت ونخليها تتقلى على نار خفيفة. بعد ما خليناها تتقلى ربع ساعة نزيدوها مغرفه صغيرة طماطم معجونه، ومغرفه صغيرة هروس، ومغرفه صغيرة فلفل احمر. ونمرقوها بفنجان ماء ونخليها تغلي. توا حطينا قرن فلفل اخضر باش يخرج الجو نتاعو. دوب ما تكح زيتها نحطو مغرفه قهوة كروية، رشه فلفل اكحل، نطفيو عليها الغاز.